أهلا وسهلا بكم متابعي قناة منتدى الأسرار في فيديو جديد باش نتناولوا فيه التطورات الأخيرة اللي يعرفها موضوع منجي الشابي وموقع له من تشويه سمعة من طرف رملة ذويبي والمتعاونين معها، واللي وصفهم منجي الشابي في الوقت هذاك بالعصابة. ويبدو أنه فما شكون قاعد يتبع في الموضوع هذا ويخدم عليه، وهي شبكة موجودة على مواقع التواصل الاجتماعي اختصاصها تقصي الحقائق وإظهارها للعموم. المجموعة هذه متاع الأخصائيين في المواقع الإلكترونية اسمها شبكة كارما، قامت أخيرا بتسريب تسجيل صوتي للفتاة اللي تدعى ميرا فيه دلالة واضحة واتهام صريح لرملة ذويبي بأنها هي اللي كانت وراء اللي صار المنجي الشابي وبنته ذكرى من إساءة وتشويه، وفيه في نفس الوقت تبرئة لعلاء الشابي من اللي وقع في الموضوع هذا الكل. والتسجيل هذا قامت ميرا بإعطائه لأفراد مجموعة التقصي اللي نحكيو عليها، نظرا لأنها لقات روحها في ورطة بعد ما شكاو بها وأصبحت recherchée من طرف الشرطة، لذلك هي لابد أنها تحاول تدافع على روحها وتبرأ نفسها من التهم اللي تلحق فيها من وراء اللي صار الكل. والتسجيل هذا يظهر فيه بوضوح اللي شيماء أخت رملة قاعدة تسأل في ميرا هل أنها على علاقة مع ذكرى الشابي ولا لا، وتأمرها في هالتسجيل باش تمشي للطفلة متاع السيديات اللي فيهم على ما يبدو فيديوهات اللي عاملينهم المنجي الشابي في وسط داره، واللي هما فيديوهات متاع تشويه سمعة، وتأمرها في هالتسجيل لأنه يبدو أنه ميرا بدورها مخبية السيديات هذوما عند صاحبتها، وزادة كان متنجمش انتي قول لنا عليها وين تسكن توا نمشيو احنا ونجيبوهم بمعرفتنا. وتضيف ميرا في التسجيل اللي تليفونها كان مفكوك من طرف رملة واللي معاها، واللي رملة وشيمة وريبة داهموها في دارها 4 متاع الصباح باش يفكوا لها السيديات هذوما، وهذا بشهادة جميع الجيران. والملاحظ في التسجيل هذا اللي شيمة تترجى في ميرا وتطمن فيها اللي هي باش تحميها من كل من يحاول إيذائها، وما هيش باش تخلي حتى واحد يدور بها، مقابل تسليمها السيديات اللي يثبتوا تورطها هي وأختها رملة وأطراف أخرى في قضية منجي الشابي وبنته. هذه إذن أصدقائي بعض تفاصيل من موضوع تورط رملة وأتباعها في قضية تشويه اللي تعرض لها منجي الشابي، واللي أكيد باش تعرف تطورات أخرى جديدة في الأيامات اللي قادمة. التطورات هذه إن شاء الله نمدوكم بها في وقتها، هي ومعها تفاصيل الفيديو اللي تصور المنجي الشابي وقت اللي صوروه في داره في مواضع مخلة بعد ما وقع تخديره. إذا تحبوا متابعي القناة باش توصلكم تفاصيل المواضيع هذه ومعها كل ما هو جديد في مواضيع أخرى، ما عليكم كان تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وإلى اللقاء في فيديو قادم.